احنا قسينا كده على 7 مزمار العريض الحزين، عشان في كلام بيوجع، في كلام بيستمع، في كلام بيروق، والروقان مطلوب، الروقان مطلوب. نسمع ونعيش نجم نجوم مصر ووصف بحر الندم وسكر مع مسكران لأجيال دكتور كريم نعوس وسط سلطان الموسيقية من صبا عليا أفراح العالم الوجه المشرفة باسم جمهورية مصر العربية نجم مصر نجم حامل على القضية فرحة أحمد رب بالواجب انا بصوت عليه الشعرية نجم مصر نجم احمد العدو اللي انا استنور فنان وغير فنان باسم افراح العالم يا نجم مصر نجم حامر عبدي انا برضو عشان ما نبوظ اعمال ربنا ما يجعلنا نبوظ اعمال التقسيمة اللي في الخلاصة باسم نجم مصر نجم كريم نعوز كلنا بنصب عليك يا اسطى ابن الوز عوام وابن الفنان فنان وهات الراس وايد وانا شعر راسي بيصب عليك يا عم السيد البريكس حسن رجب واحلى بمكه بالتعريس انا بصب عليك انا اللي بقولها منوفيه الراجل الجدع في اي مكان ماركه مسجله وربنا ملوه مرتجع أحلى اسم. أما صاحب الأرس المعيب في أي مكان لازم ولا بد يتحط عليه وياخد درس. أما صاحب قليل الأصل اللي ساعة الأزمة فص ملح وزاد ملوش لازمة مقامه تحت الجزمة. أنا اللي أقول كلام جديد منوفية على مسمار عريض. أصل جرح الصاحب القريب اللي منك المعيوب لا بيشفي ولا بيطير. أوجع ضربة في الدنيا ضربة الصاحب القريب. ديك القضية في الحتة الفاضية. عايز يعطل واللي بيفهم بريح اللي صاحبه راجل يسمعنا سقفة كده كما يرضي الله. ادع ناس ده عمر الصاحب قليل الاصل المعيوب مكان في الاساس حليب. انا قلت الراجل الناقص هيفضل طول عمره ناقص. الراجل الناقص هيفضل طول عمره ناقص وعمر الناقص ما بيزيد. اما الساحب الشمال اللي بينقل الكلام لو فضل شمال يصير الشمال يغور في حبيبه. الحاج سامع اسر كل اولاد الشربيه وكل اولاد طيب منصب عليهم. الصاحب الشمال اللي بينقل الكلام لو فضل شمال يصير الشمال يغور في حليب. المنوفية كلها ناس تمام ما بتاكلش لبان ولا ليها في شغل تلقيح النسوان.
المنوفيه خط العمد اول استقبال في جمهوريه مصر العربيه عجدت وعجدين ربنا صل عليكم. نسمع سافه من المنوفيه للمنوفيه مجد على ناس الليله كلها ما بتاكلش البان ولا ليها في المشي الشمال ولا ليها في شغل تلقيح النسوان. انا عجبي يا بلدنا على ناس علشان الفلوس قفل البيوت ناس وعجبي يا كيمو على ناس علشان الصحاب المعيوبة جات وافترت على ناس وعجبي على ناس كلمتها قوية وبتدوس على رقبة ناس بس احنا سمعنا مثل يا ابو العريس اللي قبلنا قالوه اوعاك تخاف من اي مخلوق ولا عايزك تخاف من اللي فوق